بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. السلام عليكم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني قوي. يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. لايك بقى وشير وسبسكرايب. الأكلة في مطبخي. النهاردة بقى معانا كيكة البرتقال. طبعا الكيكة الأساسية في الشتاء، كلنا بنحبها. كيكة مقادير مظبوطة، هتعتمديها ان شاء الله على طول. هشة جدا وخفيفة، ولا ريحة اي زفارة ولا حاجة. بطريقة بسيطة جدا وفي الخلاط، جربيها وان شاء الله هتعتمديها على طول. معانا بقى المقادير. اول حاجة هنحط 2.5 كوباية دقيق. هنزل بقى بباقي الدقيق. هنخل اهم حاجة نخله كويس. 2.5 كوباية. هحط عليهم بقى معلقتين نشا، بيخلي الكيكة هشة جدا وطرية، ولونها بيبقى حلو معاكي. وهنزل عليهم بباكو بيكنج باودر. هقلب بقى كل الخليط ده مع بعضه. هنزل عليه بذرة ملح اللي هي بتاعت كل الحلويات اهي. وهسيبه بقى على جنب خالص كده. ابقى مجهزة حاجتي كده جنبي. هجيب عندي برتقانتين، بس انا استخدمت 3، يعني انا استخدمت 3 في العصر عشان يبقى معايا كوباية بالظبط. هبشر كده البشر بتاع واحدة، بس مش بتبشري القشرة البيضة، القشرة الصفرا اللي بره بس كده، حوالي معلقة يعني. هجيب بقى عندي البرتقال، هقسمه كده والمعصرة العادية دي خالص، وهعصر البرتقال فيها لحد ما يملى عندي كوباية، وحسب حجم البرتقال عندك يعني. انا عصرت 3 ومليت الكوباية دي اهو. هجيب بقى في الخلاط 3 بيضات، وعليهم برضو 3 فانيليا، ولو عندك بتستخدمي فانيليا سايلة تمام. هحط عليهم 1.5 كوباية سكر. لا، هحط الاول معلقة صغيرة خل. اهم حاجة الخل بيخلي ريحة، مفيش ريحة زفارة خالص، وبيساعد في الكيكة يعني زي محسن للكيكة. وحطينا 1.5 كوباية سكر وكوباية الا ربع زيت، وكوباية عصير برتقال. كل ده مج، يعني بمعيار المج او الكوب المعياري هو ده. انا الكوبايات دي عندي نفس المعيار بتاع الكوب المعياري بالظبط. هضرب ده كله في الخلاط حوالي كده 5 دقايق. طبعا شغلت الفرن جنبي. هضرب كويس حوالي 5 دقايق كده لحد ما الخليط يبقى معايا مغير لونه خالص، والسكر اتخلط حلو. هنزل بقى كده على الدقيق بتاعي. هقلب كويس بس في اتجاه واحد. شايفين؟ وهي اصلا عجين ما شاء الله، العجينة هشة جدا ولونها حلو، وهي بتبقى كده في نفس السمك اللي انا بوريهولكوا ده كده. عندي بقى صينية مع صهازيت ومبطناها بالدقيق. هنزل بقى بالخليط بتاعي. شايفين هو بينزل خفيف ازاي وهش ما شاء الله، الله اكبر. هنزل بالخليط كله. همسك بقى الصينية بتاعتك، تشيلها وتهبديها مرتين كده عشان تطلعي الهواء اللي فيها، عشان ما تبقاش مفرغة كتير من جوه، يعني الحاجات اللي تبقى مفرغة دي. هدخلها بقى على فرن درجة حرارة 180 على رف اوسط. هتقعد حوالي ساعة الا تلت معاكي، بتختبريها بخلة. ودي معانا بعد ما طلعت اهي ما شاء الله اهي. سكينة بقى خلة. بجد من الكيكات اللي انا بحبها جدا في الشتاء. طعم البرتقال فيها بيخليها مميزة قوي.
كيكات الهشة الخفيفة اللي مش مكلفة في الخلاط، مش هتاخد معاكي وقت خالص. جربيها وان شاء الله هتعجبك، وهتعتمدي الطريقة دي والمقادير دي ان شاء الله. هنقطعها بقى مع بعض اهي، ودي وهي سخنة على فكرة، ما سبتهاش تبرد. شايفين ما شاء الله الهشاشين بتاعها يعني بجد وهمية. جربيها وان شاء الله هتعجبك جدا. شايفين من تحت بقى مظبوطة جدا اهي، طرية معايا وهشة وخفيفة ولونها جميل قوي. جربيها وان شاء الله هتعجبك، واكتبي لي رأيك في التعليقات. لايك بقى وشير وسبسكرايب. متنسوش بقى تكتبوا لي رأيكم في التعليقات، جربوها كده وقولي رأيكم فيها. اشوفكم في فيديو جديد، هتوحشوني قوي. مع السلامة.